صباح الخير، فيديو جديد يا شباب. هلا الفيديو بلش وانا بالشارع بالبنك حاليا، فهلا الفيديو اللي راح ينزل جاهز، بس بدي اعمل له ال thumbnail تبعه وبعدين بدي انزله هلا بعد شوي. هلا رايح على الشغل، انا already كنت بالشغل بس يعني طالع على الشغل مرة ثانية. شباب هلا كنت بحكي مع آسيا. Hello. Say something to the video. Wait, wait. I forgot. Loading, loading. Wait. Okay. Still loading? Why you not post the other video? Can say something to the new video. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Still loading. خلص okay, no, later آسيا، later. طبعا البيض لازم، خلص صار لازم البيض بكل فيديو يعني، بكره اذا انشهرت بنشير نفسه بالبيض. طبعا يا شباب هلا انا راح ابلش اشتغل، احزروا مين معي. محتواي يا في nice guy. انا هلا جاي على السوبر ماركت بتسوق، يعني طبيعي، فشو بيصير معي هون بالسوبر ماركت؟ بلاقي لوكاس هون. شوف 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 لوكاس، why are you here؟ For something because I'm hungry. عم تشوف الفيديو المرة التوالي. بدي اعمل مقلب بلوكاس، هي تبع البنت، يلا مقالب 2017. يلا شباب هلا بندور الى لوكاس. Try this one. والله you ate? Coffee. Yeah. I like coffee. I like. But you eat this one? Yeah. يا محمد! Pop, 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 pop. Eat big chunk, like he eat a whole spoon of this one. Wala, wala. This one, this one. This? Yeah. It's coffee. I like too much coffee. Too much. يعني you will not feel bad? No. You eat after. You make drama tomorrow? Yeah, I will make drama. Me go to police? Yeah, of course. Oh, my stomach. Oh. Well, no problem. I maybe sleep, sleep, sleep. خلاص I will sleep tonight. انا لوكاس اشتري مي. Too much hot, حبيبي. Shut on there. Tell me good, good picture. يلا go. شباب هلا راجع على البيت، اشوفكم بالبيت. طبعا التمرين اللي كلكم تعودتوا عليه. هلا صرت بالغرفة، راح اتحمم، بعدين بدي اروح مشوار، بصور لكم المشوار. شباب وصلت، تيم عم ياكل بسكوت gluten free، خلينا نقيم بسكوتات تيم، تكون طعمة البسكوت اللي بلا جلوتين. طلع ما بفرق. شو؟ يعني جايبهم خصوصي لاني ما بدي اكل. بابا يعني ما فينا ناكل من هيك كمان؟ هلا بدي انزل على الحلاق احلق دقني، بس قبل ما انزل لازم نعرف كون على تيم، بس تيم حاليا بالحمام. طبعا يا شباب عادل هلا عم ياكل علب السردين اللي انا جايبها، عضلاته من لحم كتافي. تمام ماشي ولك. هلا بدنا نعرفكم على شخصية مهمة كثير بحياتي، تيم برقاوي. شو هذا تيم؟ مرحبا يا شباب. وين عضلاتك؟ شباب تيم صار له يومين عم بروح على النادي. ليك عم يسمعوك وين المايك؟ مالي حاطه، اشتريته على الفاضي. بدك تعطي تيم بده هلا يخلينا نقيم الشغلات ال gluten free. يا عمى gluten free؟ Free، حسيت حالك free. كثير حاسه free. مين هذا يا شباب؟ لا يوسف، لا تحطها، لا تحطها. ليش؟ يوسف في لقطات برفع عليها قضية فيها لو سمحت. في الامارات؟ لو سمحت. اخيرا اخيرا رح احلق. الحمد لله الذي اطعمنا هذا. شباب لا تنسوا تشتركوا. تدريجة ما تهزرش. شباب صار لي ساعة بحاول اطلب اكل بس ما بعرف شو بدي اطلب. لجحا، لازم جحا يعمل لي sponsor للفيديوهات. العمى يا شباب، هاي تيم عم يطبخ رز ودجاج. انا طلبت crispy هلا. تمام. كم كيلو رز؟ بلك بلك. وصل الاكل شباب، كثير طيب والله. لا زبطنا الكركيلة وعد. كل ما عم باكل هيك اكل عم بحس حالي زبالة، لازم اوقف هذا الاكل. معسل كثير طيب، خد دوق تيم دوق. قلت له كثير عم فوز، ما في بني خلص. تيشيرت منظرة انت طالع كأنه. شباب خلصنا فيلم هلا انا وتيم، فهلا رح نام، بكره عندي شغل. حبيبي اطفيها حبيبي، بدي نام. دي حبيبي. تيم بدي نام حبيبي. رومانسي. لا تيم خلص. صباح الخير يا شباب، وهلا وصلنا الشغل من شوي، رايح السوبر ماركت جيب كم شغله مشان الفطور. لازم اصير ركب المايك على اساس انه شو محتوى وتطور. اخر شيء ما بحط المايك اصلا. شباب شو لقيت؟ اشتري منه ولا؟ شباب بيكا. Hello guys, Juma Mubarak. أنت نور الله. Good. فهلا راح اقشره واحطه بعلبه مشان اخذه معي على البيت. يا شباب هلا مثل ما بتعرفوا رايح على الصلاة، بس بتعرفوا اكيد وين راح اصلي، ما في ما في مكان، فراح نصلي بالشارع. راح ابلش تنظيف لانه وضع الغرفة مأساوي، اول مرة بتوصل لهيك مرحلة من القرف. عادل عامل لي طرد مي هون على الطاولة. كيف كانت؟ كيف صارت؟ على اساس راح ابلش سلسلة 30 يوم بال shorts، بس لحد الان ما بلشت انزل. هلا في حاليا شيء تقريبا عندي 3 4 فيديوهات جاهزة، بس بدي اكمل، لازم اكمل. فبكرة ان شاء الله تعالى راح ارجع اصور وراح ارجع اكمل وراح ابلش انزل. راح اكل هذا اللي عملته اليوم بالشغل، تمام؟ بعد ما هيك نظفت الغرفة وهيك، يعني الغرفة ناقصها عروس بس، تمام؟ على حد علمي انه السعرات تحت السيطرة. لهون بكون انتهى الفيديو. الفيديو قصير شوي لانه حاولت اني اصوره على ايام اقل من العادة. حاليا عم بنزل سلسلة 30 يوم، اليوم رح انزل فيديو. هلا رايح على النادي، رح ابلش اصور من بكره للفيديو الجديد. بشوفكم بكره، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. كان معكم يوسف من قناة يوسف.